سلام، نتمنى ان شاء الله هاد la vidéo يلقاكم على احسن الاحوال. تحت الطلب، العديد من الناس كيترفض ليهم الفيزا. شحال من واحد ما توفقش، شحال من واحد دفع المرة الاولى والمرة الثانية والمرة الثالثة وما كيتوفقش. بعض المرات عوض ما انكم تدفعوا الفيزا ديالكم او تعاودوا طلب جديد، حبذا انكم تريتوا شي شويه، حبذا انكم تشوفوا المشكل فين كاين بالضبط. الا كان عندكم un dossier ولا الملف ديالكم مقاد والوثائق complètes و les documents les pièces demandées راه disponibles، الحجز فندقي مؤكد، ما عندكمش ولو لبس في الموضوع، هنا لا داعي انكم تعاودوا تاخذوا الموعد à nouveau، تعاودوا تجمعوا الوريقات à nouveau، تجمعوا ثاني الحسابات البنكيات، التامين، le plan de voyage، formulaire، الموعد، بزاف الاجراءات معقدة وكتستنزفوا الطاقة ديالكم الايجابيه. هنا غادي نرجعوا لواحد الموضوع اللي مهم، هو الموضوع ديال الطعن، اللي الاغلبية ما كيامنش بالطعن. الاغلبية كيقول لك لا، الطعن ما عندوش كما كيقولوا واحد المصداقيه. بالعكس، le recours spécialement كنقولها في الدول او دول هولندا، la قنصليه، plutôt قنصليه هولندا وبلجيكا وفرنسا واسبانيا. هادو قنصليات الا كان عندكم un dossier complet كونوا اكيدين انهم كيتصلوا بكم وكيجاوبوكم، يعني اما عن طريق البريد الالكتروني او كيتصلوا بكم مباشره. هذا اذا كانوا هما غلطوا، اذا كانوا هما لقاو انهم ظالمينكم. وخدمنا حالات متعددة وجاب الله التيسير وعاودوا عيطوا لهم وكتشغل لهم الفيزا. وكاين الناس اللي دفعنا لهم ال recours بكل صراحة وما عيطوا لهمش، رغم انهم يعني ال dossier كيكون favorable. هنا دائما كنقولها، هاد الموضوع ولا هاد القرار قرار ديال القنصل، ماشي قرار ديالي وماشي القرار ديالك. فكروا مزيان في هاد النقطه، الله يرضى عليكم، الله يجزيكم بخير، وركزوا معايا. فاش كدير الطعن راه بحال كتعاود طلب جديد، غير انك كتكتفي يعني بالملف القديم كيكون déjà عند القنصليه. انت كدير لهم واحد un petit rappel، كتقول لهم علاش رفضتوا لي الفيزا ديالي، هل السبب ديال الرفض، هل الوثائق، اما كتصيفط لهم وثائق داعمه ولا كتكتفي بال dossier القديم فقط، كدير لهم واحد vérification، ها المشكل، ها الخلل فين كاين. OK، parfois كنديروا recours وكيتواصلوا معنا القنصليات وكيقولوا لنا بغينا وثائق داعمه ولا وثائق تكميليه ولا حجز فندقي وحجز طائره ainsi de suite. يعني اللي رشقت ليهم حنا كنديروا هاد الخدمة هادي وكيكون واحد القبول. بالنسبة للطعن ديال هولندا، الطعن ديال هولندا كيتريطا في البيرو، واحد البيرو خاص باعادة النظر في الفيزا، ومن بعد كيتواصلوا معكم. ونتمنى لكم ان شاء الله الخير والتوفيق. ما تنساوش الاشتراك.